Donc كيف ما كتلاحظوا، l'article 12 قال لك déficit reportable. ها هو déficit reportable. قال لك le déficit d'un exercice comptable peut être réduit du bénéfice de l'exercice comptable suivant. يعني ممكن تنقصها بحال TVA، ممكن تنقصها في l'exercice suivant à défaut de bénéfice ou en cas de bénéfice insuffisant pour que la déduction puisse être opérée en totalité ou en partie. Le déficit ou le reliquat de déficit peut être réduit des bénéfices des exercices comptables suivants jusqu'à la quatrième exercice qui suit l'exercice déficitaire. يعني عندك الحق تبقى تنقصهم كيف ما وريتكم حتى la quatrième exercice. Donc احنا في la page 191 بالنسبه ل note circulaire. كما كتلاحظوا معايا، شنو قال لنا هنا؟ Conformément aux dispositions de l'article 12, le déficit subi au cours de l'exercice peut être réduit des bénéfices des quatre exercices suivants. Par exemple, il y a lieu d'entendre l'exercice fiscal dont la durée est égale ou inférieure à 12 mois. يعني l'exercice comptable هو 12 mois. هذيك اللعيبه اللي قلت لكم. À noter que l'amortissement des immobilisations en non-valeur prévu في l'article كذا précité est soumis à la limitation dans le temps de 4 exercices. شفتوا دابا les immobilisations en non-valeur اللي قلت لكم هما كيدخلوا مع ال déficit d'exploitation هنايا، مع ال déficit d'exploitation اللي هما هادو. هاي الا لاحظتوا اش كتساوي ال cumul déficitaires fiscaux restants à reporter، هو ال déficit d'exploitation plus ال cumul des dotations d'amortissement en non-valeur كما كتلاحظوا. وهنا كنديروا فيه les dotations d'amortissement sans limite، يعني بدون، غيبقاو عندنا ديما، غنبقاو نقصوهم حتى كيجي ال bénéfice وكيقتلهم. هما les comptes 61 92، 61 93، 61 94، 61 95 و 61 96. غنوريكم هنا واحد le test، ندير واحد le test ديال واحد la société عندها perte مثلا. الله بدات كما قلت لكم، هادشي اللي كنوريكم هنا راه غير des données انا اللي اخترعتهم باش نوريكم. Donc عندنا واحد 200,000 perte، من بعد ولات كدير ال bénéfice 24,000، 44,000، 17,000، 103,000 و 78,000. في الاول بدات دارت واحد la perte ديال 200,000، من بعد ولات كتربح. هاني درتها لكم هنا في الطابلو كما كتلاحظوا، عندك ناقص 200,000 درهم، من بعد دارت 24,000 درهم، من بعد 44، من بعد 17، من بعد 103، من بعد 78. حنا بغيت نوريكم دابا على قبل داك ال déficit اللي ممكن ت reporter. غنبداو اول حاجه، العام الاول دارت 200,000 perte. La perte كتكون هنايا، هي perte بالحمر. هذا العام الاول، مزيان. دابا الا غنخدموا العام الثاني، ديما الا غنخدموا العام الثاني كيخصنا ال détail ديال هاد 200,000. ال détail ديال هاد 200,000 كما قلنا، 61 93 عنده à vie sans limite، و 61 91 راه عنده 4 بحالو بحال ال déficit عاديه. Donc خصنا نحيدو هاد 9000 درهم، نعزلوها، هاد 5000 plus 4000. كيف ما كنقول، هاد les données غير مخترعين، راه لا علاقه هادشي. هاد la balance هادي راه غالطه اصلا، حطيتها انا باش نعطيكم des exemples. Donc فاش كتكون عندك la perte وبغيتي تخدم العام الجاي، donc عندنا 2017، دابا بغينا نخدمو 2018، اول حاجه كنحيد هادي هنا وكنجي لهنا، ديك 200,000 اللي عندي، هاد 200,000 خصني نقسمها. Donc غندير plus 200,000 ونحيد فيها 9000 اللي هي à vie ونكتبها هنا 9000 هنا. ها هي كما العاده، هي total amortissement، ال cumul ديال les amortissements فيها 9000، وهذه هي اللي فيها 1000 درهم ديال 61 91 اللي عندها 4 و la perte ديال l'exploitation ديالك. Donc مزيان، donc عندي هنا واحد la perte ديال 200,000. مزيان، هي perte ديال 200,000 دابا واضحه، راه عندنا كاين عندنا في العام الاول حيت في حدها 4، ولكن شكون اللي حدو 4؟ غير 191 الف درهم، ماشي 9000. راه نشوفوا دابا la société الا دارت واحد ال bénéfice ديال 24,000. Donc في هذا العام هذا 24,000، 2018، هي 2018 24,000، عندي واحد ال déficit ديال 176 الف درهم، وهاد ال déficit عندي الحق عاوتاني نقصها العام الاخر. كما كتلاحظوا هي 176 الف درهم. Donc هادي طرقناها، وصلنا هنايا دابا، مزيان. دابا الا غندوزو ل 2019، 2019 اول حاجه كنخوي هادي ونعقل على 24,000. Donc كانت عندي واحد 24,000 déficit. Donc اش غندير هنا؟ Plus 191 moins 24,000، كنحيد في ديك 24,000 ون supprimer هذا اللي تحت. Donc العام الاخر اش ولات عندي؟ ولات عندي déficit، ولات غير 167 الف درهم. وهنايا la même chose، غنخلي 9000 هنا حيت هي fixe، هي à vie، وغندير هنا 167 الف درهم. مزيان، دابا ديك la perte ديالي هي 176 perte، ولكن عندي هنا ال bénéfice ديال شحال؟ ديال 44 الف درهم. Donc. Automatiquement 132,000 درهم اللي ولات ديك ال déficit ديالي ولات نقصات حيت درت الربح 132. ها هي حنا هنايا. المهم نتمنى تفهموا. كما كنقول راه هاد les données غير مخترعين، هاد les données باش نشرح لك انا الطابلو كيفاش داير. Donc ما تديهاش في هاد la balance هادي، تمشي تقرا ديك la balance، لا علاقه هاد la balance هادي، ما عليناش. Donc عندنا 44,000 درهم نعقلوا عليها، 44,000 درهم باش نخدموا 2020. عندنا 44,000 درهم، اش غنديرو هنا؟ Plus 167,000 درهم، غنقصو فيها 44,000 درهم ونحيدو هادي هنا، وهاد 167 غنحيدوها هنا ونطلعوها لهنا وندير فيها 123. ها هي 132 اللي عندنا، 132. ودابا غنديرو الربح ديالنا ديال 2020، ها هو 2020، 17,000. Voilà، donc عندي هنا 115,000. ها هي حنا وصلنا هنايا. Voilà، هادي راه غير كل عام كتنقص. Donc حنا كاينين هنايا. اجي نشوفو 2021 مزيان. 2021 نحيدو 17,000 ونديرو هنا 123 كما العادة، ناقص 17,000 ديال العام اللي فات هي 106. Automatiquement supprimer هادي هنا ونكتب هادي هنا 106. Voilà، la perte دابا 115,000، ها هي 115,000 كاينه، ولكن درنا واحد ال bénéfice في 2021 103، 103,000. Voilà، شحال ولات عندي la perte؟ 12,000. Donc ها هي حنا هنايا la perte 12,000، ولات عندي la perte 12,000. Voilà، حنا هنايا دابا وصلنا هنايا. اجي نشوفو دابا العام الاخر، العام الاخر 103,000، donc 2022. Voilà، ها هي 2022. غنخدمو دابا 2022، غنحيدو هادي ونعقلو عليها 103,000. غنجيو لهنا مثلا، هنا راه ما كاينش، OK، هنا راه ما كاينش، غنديرو plus 106 ناقص 103,000. Donc عندي بلاتي 3000 درهم، عندي 3000 درهم. دابا بقات ليا مازال déficit ديال 3000 درهم. هاد 3000 درهم تحرمت منها. علاش تحرمت منها؟ حيت فاتت 4، هي اللي بقات ليا في ال déficit، تحرمت منها، غتحيد ليا. وهاد 106,000 غتحيد ليا، فهمتوا؟ وغندير هنا 78,000 درهم. وإلا درت هنا 78,000 درهم اللي هي الربح ديال هذاك l'exercice، اش غيوقع ليا؟ غتولي عندي 69,000 درهم résultat bénéficiaire. وإلا لاحظتوا هنا كاينه 66. علاش هنا 66؟ حيت تحرمنا من واحد 3000 درهم، ديك 3000 درهم اللي فات عليها 4 سنين تحرمنا منها. Donc بحال الا شداتنا، سالينا 4 سنين ومشات لينا 3000 درهم في ديك ال déficit اللي كت reporta كل عام. مع e-gestion تقدر تعلم من الدار.